بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الحلقة الثانية من حديثنا عن البحث الذي هو نوع من أنواع الكتابة العلمية والأدبية. وفي هذه المحاضرة إن شاء الله تعالى سنبدأ الحديث التفصيلي عن عدد من خطوات كتابة البحث. في المحاضرة السابقة كنا قد تعرفنا على خطوات كتابة البحث بشكل إجمالي، وفي هذه المحاضرة إن شاء الله تعالى كما وعدتكم سابقا سنقف وقفة مع الأربع الخطوات الأولى إن شاء الله تعالى في هذه المحاضرة، ونكمل الخطوات المتبقية في المحاضرة اللاحقة إن شاء الله تعالى. الخطوة الأولى هي اختيار موضوع البحث. الحقيقة اختيار موضوع البحث هو مرتبط بالشعور بالمشكلة، لذلك اختيار موضوع البحث لا بد أن ينطلق من وجود مشكلة، لا بد أن ينبثق من وجود